حجنون ملك الأعظم وكنتيجة. يا مقتدائي كلب الساحة. حتى بعد لا تجيب طار الطوائف يا كلب. يلا استقبل من عمامك ملك الأعظمية وكحديجة حجنونو. مقتدائي سبني وسب ملك وحجنونو وسب السنة نبني القحوة ونكر أصلي، راجعين نربي ونعلم باسم الثورة السيفورية. يلا كل جروب سيفور، جروب سيفور، مستمر على مر العصور، مستمرين منتصرين على كل الخصوم نازلين. جروب سيفور، جروب سيفور، مستمر على مر العصور، مستمرين منتصرين على كل الخصوم نازلين. قافلة تسير والكلاب دوما تنبح، كلامي بالدسات بالصميم دوما يجرح، تجرح نبرة صوتي على ناس ما عندهم سمعة، يسمعوا دقلب سيفور ماخذ بطولة بالقرعة. ينغزون الحيوانات لكن فنهم لما سمعة، ينهم بدساتيك أحلى وجمال جرعة. جروب السيفور ايد بايد دومنا للكل أوفياء، نضرب ضربة من حديد حتى نهين الأغبياء. أول غبي مقتدائي دايس راسه بالحذاء، شخص طفل جاهل ما عنده شوية ذكاء. والله جروب الSTF ما عندهم ذرة كرامة، يزرعون الطائفية ويشعرون بالندامة. يلا برا الساحة اليوم اقولكم مع السلامة، يكفي بصمة السيفور على راسكم علامة. يلا برا يا كلاب يا جروب القندرة. تاريخي راجع وانا هانا راجع، ارد اجدد صراخ الطفل وجع لي راسي لازم يتحدد. تاريخي راجع من جديد مستمر ما متردد، يا كلب بطل عوية كافي صوتك بس يهدد. كافي ما قلت لك بطل ما عندك اي طموح واسع، ظليت تتنغز في سبيل الرجعة واني راجع، راجع اكسر راسك واكسر راس الاكبر منك. انا المعلم يا القاضي الراجع حتى عنك، سيفوري دوم يتابع راجع واجع من الاصل. تاريخي اكبر من اني ارزل مثلك طفل، تحب اهانه اكيد تحب اهانه يا زنانه، مثلك واحد شلته انا من مكانه هنقلانه، اهنقلك وعلقك ونيمك وسطحك في صدر امك اركبك معادي انت سوتش الامه بسيطه عنك مو جديده من علم، تذكر انتك لا تتكلم دوده صارت عندك، انت ما رحمت لاسمك في سبيل الشهره لكن نسته يا طفل غير اسمك، ما ملاحظ اسمك في الوضوح الواضح ناقص من اصلك، ريبيت وات ناقص من اصلك. جروب سيفور، جروب سيفور، مستمر على مر العصور، مستمرين منتصرين على كل الخصوم نازلين. جروب سيفور، جروب سيفور، مستمر على مر العصور، مستمرين منتصرين على كل الخصوم نازلين. تعال خلينا فصلك كائن طفيلي عايش في غابة معدن، والسبب يرجع لأصلك يا بزنا وصلك مهان ساقط من وجهك مبين حتى لك ما تعبوا عليك بالقصة تسلك، تحاول تشر نفسك قوة قوة بس ما تقدر، ادخل باسمها لأمك جاهز تشر نفسك وانت تكبر، يعني امك مستفادة وانت منها اكثر واكثر. اللي يسمع منك يوم تعيب يقول انت بشر، بالواقع انت الحيوان ومفصل من نفس الحشر. انت زيداني جاء اتكلم باسمي انت تنجر. يا اخي اسحب نفسك اطلع منها احسن وستار، شكلك فكاهي متعلم لازم انت تتمسخر، ادوس على راس امك يا ماشي بس تتعثر. ولا كلمة يا مقتدائي ناجو امك مالك حجنونو، جاي تطلب تحدي مني انت يا ابن البدو، تاريخك اسود قبل كان يهينك حجنونو، كسر على راس امك كل الحانه وجنونه. والله لا عيني جنكم واحد واحد بس تشوفوا، طالع لي واحد جرو ما ادري فارغ انتقامه، يريدنا هينا كسرة ذلة انا حطمة دفرة، انيك دفرة علقة شنقة عدمة ما ارحمه. يعني بس فهموني الى متى واني اهين بيكم يا مسخرة، وانت الثاني يا مقتدائي يا عديم الشخصية، الظاهر جلدك تدبق على اهانة من هالجنون وملك العظمية اسيادك، وعلى اهانة يعني تعلمت كنت تشتريها الاهانة بفلوس. يلا عادي من القعدة يوميا اسجل دخولي بنيشتك ولو التوسخ. لازم البس عيري فلاش. يلا يو ماذر فكر سيك ماي تيك، جروب القذرة شيك ماي تيك. نو بيس ماي اس.